نفكركم اللي سي رياض الزغلامي المدير الجهوي للحماية المدنية بباجه قال انه حي بن حسين وحي السوق وحي القمح والمواطيس والهري في معتمديه مجاز الباب لابد من اخلاء المساكن فيها، يعني الناس اللي ساكنين غادي اخرجوا من دياركم، امشيوا تتلقاو الحافلات في الاحياء هذه موجودة باش يهزوكم الى اماكن امنه، الاغطيه موجودة والاكل موجود والرعاية الصحية موجودة، في انتظار انه تنزاح هذه الغمة بحول الله، لانه منسوب المياه في مجرده يهدد بخطر كبير بالنسبة للناس اللي متواجدين فيها الاحياء هذه والناس اللي ما ذكرناهمش واللي يسكنوا على ضفاف الواد، اللي يسكنوا على ضفاف واد مجرده يتركوا اماكنهم، لانه نسبه المياه باش ترتفع بشكل خطير جدا، ربما يهدد حياتهم وقد يوصل الى الاسطح، فاللجوء الى الاسطح ما هوش حل، ما هو الا حل ظرفي نتاع ساعة ولا ساعتين، لكن فيما بعد يولي ما هوش حل. فالمسالة ماهيش محتاجه للمخاطره، حياتكم اغلى برشا من الديار واللي موجود فيها، فرجاء رجاء رجاء تلبية هذا النداء.